السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسله مطبخ ام نضال، ومرحبا بكم في فيديو جديد هو تتمه للفيديو السابق اللي حضرنا فيه عجين صابلي ناجح اقتصادي وبكميه كبيره. ففي هذا الفيديو غادي نشوفوا طريقه ديال التزيين ديال الصابلي فسبعه ديال الاشكال اللي غادي تجي راقيه جدا ورائعه. فبالنسبه للعجين ديال الصابلي وطريقه التحضير ديالو فغادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، ودابا غادي نخليكم مع طريقه التزيين وفرجه ممتعه. فغادي نبداو باول شكل ديال الصابلي ديالنا. فخديت هنا معلقه صغيره ديال الجلوكوز اللي كنضيف ليها 2 معالق ديال الناباج، وكنضيف لاباط يوزو. هاد لاباط يوزو فبمذاق الحامض اللي كنت ديجا شاركت معكم شحال من وصفه، فكتجي رائعه جدا. يعني فمذاقها كيجي احسن من النكهه ديال الحامض، كيجي رائع جدا. هنا ما عطاتنيش اللون اللي انا بغيت، يعني اللون اصفر، فغادي نضيف شويه من نكهه الحامض اولا نضيفو ملون اصفر. كنخلط مزيان هاد المكونات مع بعضها. ثم كناخذ الصابلي وكنلاقي وحده مع وحده وكنعمر الحفره اللي في الوسط بالخليط. هكذا كتعمر الحفره وفي نفس الوقت كيلصق ليا الصابلي. كنبقاو مستمرين بهذه الطريقه حتى كنكملوا الصابلي ديالنا كامل. ثم هنا كاضافه فخديت هاد الضيفات ديال الشوكولا اللي بمذاق الحامض، كنوضع فيهم شويه من هذا الخليط اللي انا حضرت ديال الناباج مع الجلوكوز ونكهه الحامض، وكنلصقها هكا في قنيه ديال الصابلي ديالنا. وهكذا كنكونوا يعني حضرنا الشكل الاول. بالنسبه لهذا الشكل الثاني فهذا هو الشكل ديال الصابلي. خديت هنا هاد البودر اولا هاد البايت كيعطيو لمعان، هادو حبيبات ديال الحلوى او العقيق ديال الحلوى اللي رقيق جدا اللي بهاد الالوان كما كتشوفوا مخلط. كنحتاج ايضا عجين اللوز، كنحتاجو شويه ديال الناباج، وكنحتاج هاد السيليكون اللي فيه هاد الاشكال اللي غادي تشوفوا كيفاش غادي نزينو به. فكناخد شويه من لاباط داموند اولا عجين اللوز. فهنا عجين اللوز كتلقاوه يعني جاهز، كيتباع جاهز في محلات مستلزمات الحلويات، وكنعمرو في السيليكون باش كياخد الشكل ديال السيليكون. كنحصل عليها بهذا الشكل وكنزينها اولا كنسوبودريها غير شويه بهاد لي بايت ذهبيين طبعا اللي خاصين بالحلويات. كناخذ الصابلي وكندهنو بالناباج. فهنا كندهن يعني 3 ل 4، يعني واحد القنيت ما كندهنوش لانه هو اللي غنلصق فيه لاباط داموند اللي انا شكلت. ثم كنمروا في العقيق ديال الحلوى هكذا، يعني هذاك الناباج كيلصق فيه هذا العقيق، كيبقى لينا داك القنيت اللي حنا خلينا كندهنوه شويه بالناباج وكنلصقوا فيه لاباط داموند اللي حنا شكلنا. ثم كنحاولوا نضغطوا على القنت ديالها شويه باش كتلصق، وكنحصلوا على الصابلي ديالنا بهذا الشكل كيجي شكله جميل. ايضا سهل، وهذه فكره من الافكار اللي ممكن تزينوا بها لي صابلي ديالكم. كنبقاو مستمرين بهذه الطريقه حتى كنكملوا الصابلي ديالنا كامل. هنا اضافه اخرى في التزيين، فخديت هذا العقيق ديال الحلوى اللي كما كتشوفوا كبير شويه، وغادي نزين به يعني الراس ديال الصابلي ديالي البلاصه اللي فيها الباط داموند. فكناخذ قلم من الاقلام الخاصه بعجين السكر او بالحلويات، وكنشكل حفره بهذا الشكل اللي كنوضع فيها العقيقه ديال الحلوى. وهكذا كيكون هذا الشكل النهائي ديال الصابلي ديالنا. وهذا شكل اخر اللي غادي نزينو بعجين التمر. فخديت عجين ديال التمر طبعا اللي ممكن اننا نحضروه، غادي نخلي لكم الرابط ديال طريقه التحضير ديالو في صندوق الوصف، اولا كتاخذوا الجاهز اللي كيتباع في محلات مستلزمات الحلويات. كنضيف ليه هنا شويه ديال القرفه وكنضيف شويه ديال ماء زهر هكذا باش كنكهو هاد العجين ديال التمر ديالنا. ممكن ايضا نضيفوا شويه ديال المسكه حره، كنخلطوا مزيان. وكنضيف هنا ايضا شويه ديال الزنجلان غادي يعطينا قرمشه في هذا العجين ديالنا.
كناخدو العجين كنطلقوه بين جوج ورق طهي هكذا باش ما كيلصقش لينا، وكنتحكموا يعني في السمك ديالو اللي بغينا نرقوه اولا نغلظوه. ثم كناخدو القطعه اللي قطعنا بها الصابلي، فالقطعه فيها جوج جهات، حنا غنقطعو بجهه اللي عاديه يعني نصف دائره، نحصلوا عليها بهذا الشكل وكنوضعوها مباشره فوق من الصابلي، فهي كتثبت لانه عجين التمر كيلصق، ما نحتاجوش اننا نلصقوها بشي حاجه، فقط كنضغطوا وهي كتلصق. وكنمروا اصبعنا في الجوانب باش هكذا كيتقاد العجين ديال التمر مع الصابلي. كنوضعوا فوق منها القطعه الثانيه ديال الصابلي اللي حنا قطعناها بالجهه الثانيه ديال القطعه بهذا الشكل. كنحاولوا اننا نضغطوا غير بشويه باش ما نهرسوش الصابلي. ثم باش نديروا ان غابيل ديال الزنجلان اللي في التمر، فغادي نمررها بهذا الشكل في الزنجلان، فمباشره كنمروها فما نخليوهاش تعطل، لانه الا تعطلات كينشف عجين التمر ما غاديش يلصق لينا فيه الزنجلان. مباشره من بعد ما كنشكلوا الصابلي ديالنا كنمروه في الزنجلان وهكذا كيلصق في العجين ديال التمر. كنكملوا بهذه الطريقه يعني حتى كنكملوا الصابلي ديالنا كامل. اضافه اخرى في التزيين، فكناخذ العجين التمر دائما اللي كنطلقوا مزيان، وكناخذ قطعه صغيره على شكل ورده وكنقطع هكا وريدات اللي كنزين بهم الصابلي ديالي. فهنا غادي ندير جوج وريدات وكنلصقهم وكنوضع في الوسط عقيقه ديال الحلوى. كنحصل على الصابلي بهذا الشكل. كما كنقول لكم دائما يعني الزين كيبقى اختيار ديالكم، فقط هادو افكار. وصلنا لشكل اخر واللي هو هذا الشكل الدائري، فغادي نزينوه بالمربى وبكاوكاو اللي انا حمرته، كاوكاو مهرمش اولا كاوكاو كونكاسي اللي انا حمرته. فكيتباع دابا واجد هذا الكاوكاو كونكاسي يعني بحال الشكل ديال اللوز كونكاسي. كندهن الصابلي اللي مثقوب في الوسط بشويه ديال الناباج وكنمروا في الكاوكاو، ثم كنلصق عليه الصابلي الاخر وكنعمر الحفره بالمربى. فهنا استعملت هذا المربى ديال المشماش، غير كما كتشوفوا انه هكذا ثقيل شويه. الا استعملتوا يعني المربى اللي كيكون جاري يعني ديال المشماش اللي كيكون خاص بالحلويات كيكون جاري، فهنا كتسخنوه شويه يعني كتديروه على النار كيغلى شويه باش هكذا كيتجمع، اولا كتضيفوا له الجلوكوز باش هكذا كيعقاد ما كيبقاش جاري، ما باش ما يخرج لكمش يبقى معمر الحفره. كنمشيو بنفس الطريقه، فكندهنوا الناباج الوجه ديال الصابلي وكندردروا عليه اولا كنمروه في الكاوكاو كونكاسي محمر، ثم كنلاقيه مع القطعه ديال الصابلي الدائريه وكنعمر الحفره بالمربى، وهكذا كنحصلوا على صابلي اللي بشكل جميل اولا شكل راقي وسهل كما شفتوا يعني بمكونات بسيطه. هذه اضافه اخرى، فممكن تستعملوا مربى الفراوله باش كيعطيكم هذاك اللون يعني الاحمر ديال الفراوله، اولا كتاخذوا نكهه ديال الفراوله اولا نكهه ديال الفرomboise وكتضيفوها على المربى، فكتحصلوا على مربى كما كتشوفوا اللي بهذا اللون الاحمر. هنا ممكن ايضا تستعملوها غير مع الناباج والجلوكوز، فكتخلطوا الجلوكوز مع الناباج وكتضيفوا نكهه الفرomboise اولا نكهه الفراوله وكتعطيكم هذا اللون. وكنديروا نفس الطريقه، فكندهنوا الوجه ديال الصابلي بالناباج، كنمروه في الكاوكاو مهرمش ومحمر وكنلاقيوه مع القطعه الصابلي الاخرى وكنزينوا الحفره اولا كنعمروا الحفره بالمربى اللي حنا نكهناه بنكهه الفراوله، وكنحصلوا على الصابلي ديالنا بهذا الشكل. وكنكملوا بنفس الطريقه حتى كنكملوا القطع ديال الصابلي ديالنا كاملين. وهذا شكل اخر
ديال الصابلي، فالصابلي اللي كنا قطعناه بشكل دائري وضفنا ليه لاباط ديال القهوه اي بمذاق القهوه. فكناخذ العجين ديال اللوز وكنطلقو مزيان، كنسرحو بالمدلك مزيان. ما كناخذ هذا الطابع كنت شاركته معكم السنه اللي فاتت، يعني حضرنا ايضا في العيد، فكيعطينا شكل ديال عيد مبارك مكتوبه في العجين ديال اللوز. ايضا استعملت هذا الطابع، هو ايضا طابع اللي شاركته معكم السنه اللي فاتت. فكنطبعوا العجين ديالنا حتى كنحصلوا يعني على داك الشكل ديال الطابع. ثم كناخذوا القطعه دائريه وكنقطعوا الدائره ديال العجين ديالنا. كناخذوا الصابلي وكنلصقوا عليه هاد القطعه ديال العجين اولا هاد الدائره ديال العجين اللوز اللي حنا زيناها اولا طبعناها كما كتشوفوا مكتوبه فيها عيد مبارك. فهنا باش غنلصقوا هاد العجين اللوز غادي نلصقوا انا بالكراميل، يعني كراميل الحليب مركز المحلى. ممكن تلصقوه بخليط ديال الناباج مع الجلوكوز اولا بالشوكولا، فليكم الاختيار وبلي متوفر عندكم. ثم خديت هنا بودغ نحاسيه اولا ناخذ البودغ اللي بغينا، وهنا فقط مرتها غير على البلاصه اللي مكتوبه فيها عيد مبارك. بالنسبه لدوك النجيمات ايضا داك الباقي ديال العجين اللوز فانا كنزينو هنا بالبودغ الفضيه وكنحصلوا على الصابلي ديالنا بهذا الشكل. بالنسبه لهذا الشكل الثاني ديال الطابع فغادي نزينو فقط بالبودغ الفضيه، كنمرها غير بشويه يعني من الفوق كنكتروش. وغادي نوضع حقيقه ديال الحلوى باللون الفضي ايضا في الوسط ديال العجين اولا في الوسط ديال الصابلي. فكناخذ هكا القلم الخاص بالحلويات وكنشكل الحفره اللي كنوضع فيها هذا العقيق، وهكذا كيكون الشكل النهائي ديال الصابلي ديالنا. فكنبقاو مكملين بهذه الطريقه يعني حتى كنكملوا الصابلي ديالنا كامل. فهنا غادي نوريكم في هذا الصابلي غادي نشكلوا ايضا شكل اخر. خديت هذا المول ديال الشوكولا واللي كيعطيني شكل ديال قرقعه، وخديت شوكولا ابيض اللي ضفت له شويه ديال الشوكولا اسود وذوبته. فانا كنضيفوا شويه ديال الشوكولا الاسود يعني وكنبقاو نضيفوا بشويه بشويه حتى كنحصلوا على اللون اللي بغينا. كنعمر الشوكولا في هذا القوالب ديال شكل قرقعه وكنبقى نضرب هكذا المول ديالي على الطاوله باش كيتسرح الشوكولا مزيان. فالنوع ديال الشوكولا اللي انا استعملت هنا هو الباتا كلاصي، وكندخلو للثلاجه حتى كيجمد. ثم كناخذ الصابلي وغادي نلصق وحده مع وحده. فهنا من الافضل يكون صابلي رقيق لانه هنا فاش قطعت الدوائر في الاول درت دوائر شويه غليظه ودوائر اللي شويه رقيقه لاني غنلصقها. كندهنها بالكراميل وكنلصقها مع قطعه ديال الصابلي وحده اخرى. فهنا كنلصقوا كما قلت لكم بكراميل اولا نلصقوا بخليط ديال الناباج مع الجلوكوز اولا بشوكولا، فباللي متوفر عندكم. كنمشيو بهذه الطريقه كنلصقوا لي صابلي ديالنا وحده مع الاخرى. ثم بعد ما جبدوا لينا القطع ديال الشوكولا اللي على شكل قرقعه كنزولوهم من المول بهذا الشكل يعني بسهوله كينزلوا. هنا غادي نسوبودريهم بشويه ديال البودغ برونزيه كيبقى اختياري، ممكن تخليهم كيف ما هما. ثم كناخذ هنا دائما الكراميل كندهن الوجه ديال الصابلي، ممكن ندهنو غير بشويه ديال الناباج. وغادي نمروا هنا في حبوب الصابلي. بالنسبه لهاد الحبوب ديال الصابلي كتلقاها كتباع في محلات مستلزمات الحلويات. ثم غادي نوضع شويه ديال الشكلاط في الوسط باش نلصق عليه قطعه ديال الشوكولا اللي على شكل قرقعه. هنا من الافضل تسوبودريوها من قبل عاد تلصقوها. وهكذا كيكون الشكل النهائي ديال الصابلي ديالنا. كنصفوا القطع ديال الصابلي ديالنا في بلاطو وكنزينوهم هكذا بخطوط ديال الشوكولا. فاستعملت شوكولا اسود وغادي نستعمل الشوكولا الاسود اللي مخلط مع الابيض اللي استعملت في يعني في الشكل ديال القرقعه. وصلنا للشكل الاخير اللي هو هذا الشكل المستطيل. فهنا غادي نزينو بشوكولا اللي غادي تكون على شكل طابليت ديال الشوكولا. فخديت شوكولا اسود اللي ذوبته في حمام مائي وكناخذ هذا المول ديال الشوكولا وكنعمر هاد القطع
فهنا غادي نديروه بالشوكولا الاسود وبالشوكولا الابيض. طبعا هذا الصابلي غادي يعجب الوليدات بزاف. بعد ما كنعمروه فكنضربوه مع الطاوله ديالنا باش هكذا كيتسرح الشوكولا، وكندخلوه للثلاجه حتى كيجمد. بعد ما كيجمد لينا الشوكولا فكنخرجوا المول ديالنا، كنقلبوه وكنزلوا هاد القطع ديال الشوكولا اللي كيعطيونا هاد الشكل ديال طابليت الشوكولا، وكنلصقوها مع الصابلي بالكراميل اولا بشوكولا دائما. فكندهنوا الصابلي ديالنا بالكراميل. فهنا كنحاول انني ندير كميه شويه باينه باش كتعطينا مذاق في الصابلي ديالنا. ثم كنوضع قطعه ديال الشوكولا وكنحصلوا على الصابلي ديالنا بهذا الشكل. كنديروه ايضا بالشوكولا الابيض، فكنحضروا هاد القطعه ديال الشوكولا بالشوكولا ابيض وكنلصقوها على الصابلي بنفس الطريقه. كنبقاو مكملين بهذه الطريقه حتى كنكملوا الصابلي ديالنا كامل. وهكذا كنكون وصلنا لنهايه الفيديو. شفنا فيه يعني افكار باش نزينوا الصابلي ديالنا، ونخليكم مع الشكل النهائي ديال البلاطو ديالنا. اذا هذا الشكل النهائي ديال بلاطو صابلي ديالنا اللي حضرناه بعجين ناجح اقتصادي وكيعطينا كميه كبيره. فحضرنا 7 ديال الاشكال اللي كيجيو رائعين جدا، كيجيو لذاذ وايضا شكلهم جميل. فنتمنى الفيديو يعجبكم، وما تنساوش تخليوا لي لايك، تعليق، اشتراك في القناه، وايضا المزيد من الوصفات زوروا الموقع اللي هو www.cuisineomnidal.ma. ما تنساوش تنضموا صفحتي على الفيسبوك اللي هي شيوات امنيدال سواء بالعربيه ولا بالفرنسيه. ومرحبا بكم دائما وبصحه وراحه.